ضعفاء اللاعبين رأينا من أن تقدم الإنتر بالهدف وألقى وقدم تقييد الفيديو رفع كثيرا مستوى اللاعبين خصوصا نجوم الفريق الثالث والثالث السابع معدليا منذ أكثر من 3 أو 4 مباريات وإن كانت كذلك سيسجل العمل بمسمع السنديات سنور بهم لاعبين آخرين الإنتر يحتاج والتعاقد مع لاعبين يساعدونه تعويض جميع سواء إذا ونصر من إيطاليا حيث يسعى نابولي لتثبيت مكانه بصدارة الدوري الإيطالي يقود طريق افتتاح الجولة 19 وذلك بملاقاة أحد أضلاع الصراع الإيطالي جولة يخوض فيها يوفنتوس مواجهة مع إيلاس فيرونا وتشهد مواجهة قوية لإنتر وميلان. التفاصيل في تقرير أسامة صادق. يبدأ نابولي متصدر الدوري الإيطالي لكرة القدم الأسبوع 19 ويتطلع نابولي لحصد النقاط الثلاثة من مباراته من أجل الحفاظ على صدارته وسط مطاردة بجانب يوفنتوس حامل اللقب. ويخوض يوفنتوس